السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. في الحلقة الثانية من النار والجليد. كما قلنا لكم يعني حبينا نخرج شوية من ال rythme العادي، دخلنا الألعاب القديمة. أول لعبة لقيناها قدامنا هي لعبناها باش نلعبوها. donc الحلقة الثانية دي، الحلقة الأولى كملنا العالم الأول والثاني والثالث. الحلقة دي ما نعرفوش est-ce que نعمل حلقة العالم الرابع والخامس ولا الرابعة بركة ولا الرابعة والخامس والسادس. احنا والوقت اللي عندنا، المهم ما نفوتوش الساعة، ساعة ونص، خاطر الحلقة اللي فاتت عملنا فيها 3 عوالم، فتنا فيها ساعة ونص، اللي هو ساعة ونص يعني برشا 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 برشا. donc مرحبا بكم على تويتر نجا، مرحبا بكم على قناة اليوتيوب الخاصة بنا Let's Play زياد وعلى ال page الفيسبوك. متنساوش باش تعملوا اشتراك في القناة نتاعنا، نحب نوصلوا 1000 مشترك باش ندخلوا في منظومة الربح في اليوتيوب. مرحبا بكم، نبدأ على بركة الله. donc تويكا système جديد normalement. كيفاش عايزين نكونوا حذرين. donc كان مش نطيح انا من هوني عشان نجم نطلع. سكرت على روحي، انا عاود نجم نرجع بالتولي. انا في الفازة الجديدة انا نحب نلعب كاين نلعب فيها على الجهاز الاصلي بتاعها. est-ce que نعملو هوني والا لا؟ كيفاش نعملو؟ OK هذاك عرفناه. اما هذوما ثلاثة. المشكلة هوني هذا لازم يطيح. هذا لازم يطيح. تعبنا شوية أما ça va، لقينا الحل في زوج دقايق. العالم الثاني. لا لحظة فقط. كيفاش؟ Normalement هكا تخاف نهبط نسكرها. خفت كيفاش يعني، خفت نهبط نسكرها. نسكرها déjà. شفت كيفاش يعني ما كان باش نهبط هكا باش نسكرها. نجم نعمل شي من هوني. المشكلة انه كيفاش نجم نخلط الاخرى. سوا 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 كذا حاجة. سهلة قاتلنا كان هذي. نعاودو. صعيبة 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 صعيبة. نحاولوا نشوفوا. Normalement ça y est. وقيلها سهل. الحل سهل. الحل سهل. تعرفوا علاش؟ شفتوا كيفاش البقعة هذية اوكي. صعيبة. خطأ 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 خطأ. هذا نتاع المشاكل. تعمل واحدة طويلة ميساج. باي. كيفاش ندز الله أعلم. يزال واحدة أخرى، نعم نحط واحدة أخرى. OK هذيك سيء. توا نشوف OK اما كيفاش نهبط لها؟ نقولو دزينيها، كيفاش نطلع بعض؟ نقولو ذيك دزينيها من هون لتحت وبعد كيفاش نطلع لفوق؟ هذيك مش كيفاش ومولي منا نطلعو facilement. نزيد واحدة أخرى. هاي normal هذي ندزو واحدة. OK لكن مش تطيح. OK ça va ça va ça va ça va. Ça va ça va. فكري هوني ما عملناهاش. نتاعها. مشكلة. شفت كيفاش وين؟ صعيبة برشا. ساعدهم ديما خليهم هكا. هذاك الأول. اوكي هذه نورمال ساي. عملية سهلة. نورمال ساي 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 ساي. العالم الرابع. اللوطاني كيفاش؟ العكس. أوه. قبل كل شيء. ما هكا نعمل. لازم الخطة تبدأ من فوق. تحل هذه. ça va هذيك. شوية تركيز وكهو، شوية تركيز ونجمو نحلوها. ما جاش يشدوا. حتى اوكي. ما تدزش. نشوف صح. ما تدنسش. اوكي. هذاك سي نطلعو له غادي ونجيبو فقدنا هذه. بعد كيفاش نرجع. أحسنت. لحد الآن 0. لازم تطلع. لازم تطلع هذيك، لازم تعاود تطلع الفوق. Normalement ça va. Normalement ça va. الأخيرة. توا كان 9. القصر نتاعنا. Brother, challenge you myself. شنو باش نعمل بالضبط؟ ما فهمتش. شنو باش نعمل بالضبط؟ كلهم. نركز شوية تنعرفوا كيفاش نقدوهم. المشكل أنا كي نعملو partie ذيا ونطيحو لوطا ما عادش نجم نرجعو فوق، لازم نعملو حاجات اللي نجم نقدوهم وهما الفوق. توريك مثلا هذه نطلع فوق. طيب باش تقعد دير الوطنية بكل هذيك كيفاش تعملها؟ مشكلة. normalement باش تعطيني غادي نمشي قد نعاقبه انا ما نمشي. هذيك ça va. نجمو نقتلوها. قعدونا لكم زوز. كما قلت لكم مشكلة في اللي من الزوز. هذيك ça va normalement. الاخرين صعب شوية. حتى كان باش نعمل هكا. ما عندي وين نوصل. هذا اوكي نوصل. Normalement هذيك ما عنديش حل اخر. الحق، يعني هبطت لها واحدة. خلينا نشوفوا الحلول نتاع الاخرين. عرفناها. سكرتها الروح صباحي. هذه سيئة. واحدة أخرى. سكرت على روحي. سكرت على روحي. نعاد العملية. جربتها. ومن بعد باش نحي هذيا. أوه لا، خلينا نوخر شوية بالله باش ما نعدوش من جديد. كيف ما عادش نجم نحركها لازم تعرفوا غادي. كان مشات كيما كان سوا. نوفر. شوية خاطر ما عادش. خلي هكا نخسرها. Okay. Normalement ça y est. في الاخر عاودنا رجعنا نعاود نشربو من الاول خاطر باش نخسرو برشا وقت. التركيز شوية تركيز و مش نقص حتى شيء من الفيديو كيما انا صورته باش نعديه automatiquement على ال chaîne نتاعنا. Donc الحلقة نتاع اليوم باش تكون حلقة فيها World بركة اللي هو العالم الرابع. Donc نخليكم ونقول لكم ان شاء الله نتقابلوا في حلقة جاية مع ال World 5 في النار والثلج. زورونا على الموقع ريشن.جا، زورونا على قناة يوتيوب وعلى ال page الفيسبوك. ان شاء الله تكون هناك حلقتين اسبوعيا ان شاء الله في النار والثلج. ان شاء الله ان شاء الله ايضا في برنامج رمضان ان شاء الله باش نرجعوا لسيبيريا. كما تتذكروا رمضان اللي فات عملنا سيبيريا 2، donc رمضان هذا رجعنا باش نعملوا سيبيريا 1 باش نرجعوا للعبة قديمة شوية. وزورونا على الموقع تيجار.جا، زورونا على قناة يوتيوب وعلى page فيسبوك. نخليكم ونقول لكم الى اللقاء.